يا حاكم بلادي سأليني شو بني تعبان من دولة جنون الأزمني. ألو خيول كسيحة ما بتمشي رهوني، وبحلم مسوس ما بيشغل مطحني. من هاي لما الفقر عالمنبر جني، نص اليتامى تمولوا من معجني، ومجد القصايد والمنابر بالدني تركض وراه الناس من بالي ومني. لكن انا لو دق ما بفتح له الا ما ينطر عدرج بيتي سني، الا ما ينطر عدرج بيتي سني، الا ما ينطر عدرج بيتي سني. مجد العصايب والمنابر بالدني تركض وراه الناس من بالي وبني. لكن انا لو دائما فتح له الا ما ينطر عدرج بيتي سني، الا ما ينطر عدرج بيتي سني، الا ما ينطر عدرج بيتي سني. بيتك يا موسى من بنى من أوله، طار المطافي والهلا تستعلو. ما كان عامل شغلتك عملته، كنا رفعتك يا الغارق حتى المجد لو دار بيتك يا حلو، بجوز ما تفتح له ولا تدخله. لكن انا جايك قباط الارواح، والموت ما بده حدا يفتح له، والموت ما بده حدا يفتح له، والموت ما بده حدا يفتح له. قالوا لي بالك يا جري تطولوا، رجعوا علي تحاملوا، رجعوا علي تطاولوا وتحاملوا. واليوم بدي الكون فيهم زلزلوا، يرضوا بيرضوا ويزعلوا اللي بيزعلوا. طيب بيتك يا موسى من بنى من أوله، طال المضافي والهلا تستعمله. مدى العامل شغلتك عامدخله، كل ما لمحت خيال مالك تقفله. حتى المجد لو صار بيتك يا حلو، بجوز ما تفتح له ولا تدخله. لكن انا جايك قباط الارواح، والموت ما بده حدا يفتح له، والموت ما بده حدا يفتح له، والموت ما بده حدا يفتح له. أوخ على هالجواب العامل الجبوط حوت، صدقت عنا بالزجر شعار خوت. لك انت مش حكم العدد والجبروت، ولا عبيوت الناس مسمح لك تفوت. انت الحرامي تلبس ثياب السكوت، وبتفوت من طاعة المطبخ على البيوت. لكن انا مخبي لك بين التخوت صناديق مليانة رزق قضبان، حتى ان سرقتن يبغتوك على الدرج وتضل تاكل قتل فيهم تاكل، وتضل تاكل قتل فيهم تاكل، وتضل تاكل قتل فيهم تاكل. يا دريس ما قدرت تكبر عن الوعود، وتعيش من خبز القصايد والبيوت. لا تفزع من الفقر، شوف العنكبوت لو جاع بتأمن له الخيطان. لا تخاف من جوع الفقر، لا تفزع من الفقر، شوف العنكبوت لو جاع بتأمن له الخيطان. مش حكم العدل والجبروت، ولا عبيوت الناس بسمح لك تفوت. انت الحرام تلبس ثياب السكوت، وبتفوت من طاقة المطبخ على البيوت. لكن انا مخبي لك بين التخوت صناديق مليان رزق قضبان، حتى ان سرقتن يضغطوك على الدرج، وتضل تاكل قتل فيهم تاكل، وتضل تاكل قتل فيهم تاكل، وتضل تاكل طمن صناديقك يا موسى والثياب ما بيحرزوا بشرع الحرامي للعذاب. لكن عند ما صرت تشرح للأحباب انك غني بفكرك وموسوعة آداب، قررت ارصد بيتك وعامل حساب، بطل القضابين بلاقيلي شي كتاب. لكن بعد طول الطريق الظن خاب، ولغاية ساعة ما دخلت من الابواب اجت شحاتي معلقة البرج بقضيب، وميلي عصاي معرعشة وميلي جراب، ميلي عصاي معرعشة، ميلي جراب، ميلي عصاي معرعشة، ميلي جراب. يمكن تقولوا جريت من العبر شاب، وبعدوا بعمر الشعر هيدوم الشباب. طمن يا موسى عصناديق، طمن يا موسى كل مالك والثياب بشرع الحرامي ما لهن عنده حساب. الله الله. لكن عند ما صرت تشرح للأحباب انك غني بفكرك وموسوعة آداب، قررت اقصد بيتك وعامل حساب اني بلاقيلي قلم او شي كتاب. لكن بعد طول الطريق الظن خاب، ولغاية ساعة ما دخلت من الابواب عدت شحاتي معلقة. وميلي عقايم عوعجي وميلي جرام. ميلي عقايم عوعجي وميلي جرام. ميلي عقايم عوعجي وميلي جرام. جراب وعصا تنفس تروي غلها، جمعتم ببيتي وكلمتك بمحلها. طيب. جبت العصا حتى المشاكل حلها، ونصفت حصر أهل الشعر منزلها. جبت العصا حتى المشاكل حلها، ونصفت حصر شعر الزجل منزلها، وعن قصة جراب المعلق حلها. نقول الحقيقة وحقها نوصلها لبوي، بعد ما جلتها استغفلها، عملت جرام وجيت فتني إلها. لولا الحياة والعين كنت بهالجرام عبيت شعار المنابر كلها. عبيت شعار المنابر كلها. عبيت شعار المنابر كلها. ما بعرف لك وسع، خليك احسن. حطك بالشربان. ما عود عزتني كل طلي طلها، افلش بيارق موهبي عن طلها. وانعجبتني اليوم شو بعملها، جابت خصم ما فيه نفحة قال. جبت العصا حتى المشاكل حلها، ونفذ حصر أهل الشعر منزلها، وعن قصة جراب المعلق حلها. نحكي الحقيقة وحقها نوصلها لبوي، بعد ما جلدها استخصلها، عملت جراب وجيت فتني إلها. لولا الحياة والعين كنت بهالجراب عبيت شعار المنابر كلها. عبيت شعار المنابر كلها. عبيت شعار المنابر كلها. يا زغيب وسعت الجراب على بناي، سعدك كثير وهي بشهد لك انا. طيب. وبلدت بجراب اللي بيحلم بالغنى، لملم من الاحياء وعظام الفنا. ولما على المنظر وصلت بانحنى، منا استحيت وقلت عنه بالغنى. في لك كثر منا جزيل بهالبنا، من عيبك استثنيت شعار الغنى. مليح بعد في عندك شوية حياة، خلوك ما توصل مواصيلك لناس. خلوك ما توصل مواصيلك لناس. خلوك ما توصل مواصيلك لناس. قال بالشعر لو سن القناة، خلي مجاري الدم بالساحة قناة. طيب. والأطرش وأطرش. الفرس إذا طوبي دنا من لمستي بخليها يضرني دنا. الله يا الغيب ودعت الزراب على بنا يسعدك كثير وهي بشهد لك أنا. وبلشت بزراب اللي بيحلم بالغنى لملم من الأحياء وعظام الفناء. ولما على المنبر وصلت بانحنى منا استحيت وقلت عنه بالغنى. مليح البعد في عندك شوية حلا حياة، خلوك ما توصل مواصيلك لنا. خلوك ما توصل مواصيلك لنا. خلوك ما توصل مواصيلك لنا. كمان نحن أساتذة القصيد ومطبحه، عم نستحي طلابنا اللي ما بينجحوا. نحن أساتذة القصيد ومطبحه، عم نستحي طلابنا اللي ما بينجحوا. باب اللي بيجي منه هوى ما بنفتحه، توب ما بيثبت حيانا بنشلحه. وبين الحياة ولا حيا ما أوقحه، رح حط نسبي هالحقايق يوضحوا. لكن الأوادم بالغلط ما بيسمحوا وبيستحوا، كان الحكي مش مطرحه. لكن بنات النار مثلك صايرين، شو ما انحكى قدامهم ما بيستحوا. شو ما انحكى قدامهم ما بيستحوا. ما انحكى قدامهم ما بيستحوا. حقل العصايب المواسم يصلحوا، بدهم إلو 70 كلمة بفلحوا. حقل العصايب المواسم يصلحوا، بدهم إلو 70 كلمة بفلحوا. والشاعر مش عم يرقص مسرحه، ما تنزلوا عباد صغيرة بتصلحوا. نحنا أساتذة الأصيل ومطمحه، عم نستحي الطلاب اللي ما بينجحوا. باب اللي بيجي منه هوى ما بنفتحه، توب ما بنسكر حيانا بنشلحه. وبين الحياة ولا حياتنا أوضحه، رح نسبي الحياة يوضحوا. بنات الأوانم بالغلط ما بيسمحوا وبيستحوا، كان الحكي مش مطرحه. لكن بنات البار مثلك صايرين، شو ما انحكى قدامهم ما بيستحوا. شو ما انحكى قدامهم ما بيستحوا. شو ما انحكى قدامهم ما بيستحوا. لولا يا موسى يقول، لولا يا موسى تكون عندك اعتدال، أبعد من البار ودعت. المجال، الخلى بنات البار صاروا بهيك حال، قلة حياة وزعبرت بعض الرجال. هودي عرب صاروا وما عاد عندهم مجال، يتعرضوا المليون إيله ألف آل، أشرف من اللي عم يقتل بعض العيال، وبيضل مخفي بين جاه وبين مال. لكن انت باني دفاعك بالحياة، كل شي بيصير بالمخفي حلال. بالذبح لولا جيت تبحث بالاقتال، بالذبح تلاطيت بذبح لك جمال. ما في حدا بيعتب على كرج الحجال، الا له عادات يلعب على الحبال. ولولا يا موسى كان عندك اعتدال، ابعد من البار وسعت المجال. الخلى بنات البار صاروا بهاي الحال، قلة حياة من زعبرة بعض الرجال، وصاروا علن ما عاد في عندهم المجال، يتعرضوا المليون إيله ألف آل، أشرف من العم يحتضن بعض العيال، وبيضل مخفي بين جاه وبين مال. لكن انت باني دفاعك بالحياة، عاكل شي بيصير بالمخفي حلال. جرحت العيال بهالحكي ما بينحكي، وسمعت بنات الناس مش للمضحكي. جرحت العيال بهالحكي ما بينحكي، وسمعت بنات الناس مش للمضحكي. لما عصف ريح الليالي الحالكي، بكيت القصي والصنوبر ما تكي. الله بين الكشف والستر ما لقيتك ذكي، وتحكي الكذب بالبار اخرته بكي. وابن الاصل المشاف بنت ملبكي، لف الوفا حرام وسترها وما حكي. وابن الجهل لو شاف بنت مفرعة بجر زبلات الأوادم بالحكي. ادعوا بالذبح قدام رب المملكة، ما تذبح جمالك اتركها مالكي. ما كل عمره زعيم يوم المعركة، يخلي خرز ظهر الزمان مفكفكي. لما عصف ريح الليالي الحالكي، تكيت القصبي والصنوبر ما تكي. بين الكشف والستر ما لقيتك ذكي، تحكي الكذب بالبار آخر بكي. وابن الأصل ملبكي، لف بالشرف شالوا حضنها وما سترها وما حكي. وابن الكذب لو شاف بنت مفرعة بيجرس ناس الأوادم بالحكي، بيجرس ناس الأوادم بالحكي، بيجرس ناس الأوادم بالحكي. ما في ينقطع اللي شوف لي عيوني وما في نظرة براءة بعين طيب، ولا في من دم البري اتغسل يديك، ولو جبت من طينات ترضني طيب لما العلم يوجه الاتهام لي، لا تخاف من كثر الحكي يتغيب بي، كثر الحكي مش على البياض بساعدي، ولا على بيلبس يوم هاي ويوم هاي، بوقت ما بتكون صبيطة سمعتك عريان امشي ما حدا بيحكي علي، عريان امشي ما حدا بيحكي علي، عريان امشي ما حدا بيحكي علي. شوفك عم تتلفت عناكان بيك مثل كأنه بلشوا يلقوا جريك. شوفك عم تتلفت على جنبيك مثل كأنه بلشوا يلقوا جريك. ما فيك يا موسى اللي شوف ليك عيوني، وما في نظرة براءة بعينتي، ولا فيك من دم البري تغسل يديك، ولو جبت من بيلاط سلطنة الدويك. لما العرب يوجه الاتهام ليك، لا تخاف من كتر الحكي يتغيب بيك، كتر الحكي مش على البياض بساعديك، ولا عرف يلبس يوم هيك ويوم هيك، في وقت ما بتكون بيضة سمعتك عريان امشي ما حدا بيحكي عليك، عريان امشي ما حدا بيحكي عليك، عريان امشي ما حدا بيحكي عليك. بدك انا عريان امشي؟ مستحيل، نادي العراق ماله على حراج السبيل. ليش بدك انا عريان امشي؟ مستحيل، نادي العراق ماله على حراج السبيل. خلي العري للرائصات بهيك جيل، كشفوا القليل قبالك وغطوا، كشفوا الكثير قبالك وغطوا القليل. خلي العري للرائصات بهيك جيل، كشفوا الكثير قبالك وغطوا القليل. تركني الغطا ابن حكي ما بينشر غسيل، وخوض العلي وغسل المعرة مش جميل. الله. وحتى تشوف الستر قديش فضيل، طالع كتاب الدين بتشوف الدليل. لو ما يكون الستر نعمة للمرأة ما كان مشلح مريم العذراء طويل. ما كان مشلح مريم العذراء طويل. ما كان مشلح مريم العذراء طويل. والله ما كان مشلح مريم العذراء طويل. ما كان مشلح مريم العذراء طويل. والله أنا من الحمصة شلت النخيل، وما قدرت من زيتون جريس زيت شيل. والله أنا من الحمصة شلت النخيل، شايل نخيل، وما قدرت من زيتون جريس زيت شيل. لازم موسى يرجع الفتن الجميل، أو يرجع الشحرور، أو يرجع خليل. طيب يا أبو ربيع، طيب. بدك أنا عريان امشي مستحيل، نادي العراق قالوا على حراج السبيل. فات العين الرقصات هاي بجيل، الكشف كتير قبالك وغطوا القليل. أطيل الغطا بالحكي ما بينشر غسيل، وخون العين وسط المعرة مش جميل، وتتشوف ستر القمر قديشو، ستر الثوب قديشو فضيل. طالع كتاب الدين بتشوف الدليل، لو ما يكون الستر حشمة للمرأة ما كان مشلح مريم العذراء طويل. ما كان مشلح مريم العذراء طويل. ما كان مشلح مريم العذراء طويل. لا تبيع النور بليالي القمر، يا تغيب كش غيومك وعري القمر. ولو كنت مؤمن في خطايا الغبر ما بترشق على المجدلية ولا حجر. مش كل جرم بخيال ثوب بينصبر، ولكن عري بيكون مزعج من مدار. وما زال مشلح مريم العذراء انذكر، كانه مع ايمان صدقها الخبر. الفادي ولد عريان بمسود حقير، وعاد انطلب عريان لا يفري البشر. يا غايب مني تعلم وخوض العبر، يا غايب مني تعلم وخوض العبر. كل ما تفي عنده عنده تهاوي الذكر. مش كل مين شدوا على دخله صبر بيكون صار معلم بشكل لو كنت مؤمن في خطايا الغبر ما بترجو اعلى المجدلية ولا حجر. مش كل جرم بخيال ثوب بينذكر، ولكل عري بيكون مزعج للنظر. وما زال مشلق مريم العذراء انذكر كانوا معك إيمان صدق الخبر. الفادي ولد عريان بمزود حقير وعاد انطلب عريان تا يفدي البشر. وانت خلقت عاري يا شاعرنا الفصيح، ليش رجعت تلبس وتحكي وتستريح؟ وانت خلقت عاري يا شاعرنا الفصيح، ليش رجعت تلبس وتحكي وتستريح من الريش؟ عن الديك ببطل يصيح، من الحق عدل الحكيم يبطل صحيح. لما لبس يسوع كان وضعه مريح، ولما تعرى مات مصلوب وجريح. وما زال عن مهدي الصلاة ربك مديح، ومش قادر تنقي مليح من القبيح. بين العلي والكشف بدي فضيح وفرجيك مين الكان وصل على المسيح. كفر العلي عالضو دسه وما استحى، وستر الكفن بالليل الطريق. ستر الكفن بالليل ستر الكتمان موسى يملح عند الكسيح، بصير يمرق على الغزالة وبريح. طيب مثلا خلي عدروب العري اصحى تصيح، ونحنا بستر بذاتنا عملنا مليح. لما عري من ريش عري الديك ببطل يصيح من الحق، عري الحكي ببطل صحيح. ولما لبس يسوع كان وضعه مريح، ولما تعرى مات مصلوب وجريح. نعم. وما زال عم تهدي صلاة ربك مديح، ما زال مش قادر تنقي الوحيش قبيح من المليح. باين العري والستر جاي يحط زيح وفرجيك مين كان مفضل على المسيح. كشف العري عالضو صلبه وما استحى، وستر الكفن بالليل قام من الضريح. ستر الكفن بالليل قام من الضريح. ستر الكفن بالليل قام من الضريح. باللبس يا موسى قدر ما تعتني، من دون عري ما في ولا موت جني. الشجرة تتعرف شهور التكرني، تتشد جوع الموسم الثاني سنين. الشجرة بتتعرف شهور التكرني، تتشد جوع الموسم الثاني سنين. ولولا ما يتعرض انا احضر مطحني، ما في رغيف بمعجنك وبمعجني. ويسوع لو عارف من نفوس المؤمنين، من سدرة العتم بضريحه بتغتني، ما كان طلع من مدفنه وعرض ضريحه من لا يسقط النور ضواع الدنيا. الليل سقط النور. يا يسوع لو عارف نفوس المؤمنين، من عظمة الليل بضريحه بتغتني، ما كان طلع من مدفن وعرض ضريحه من ليل سقط النور ضواع الدنيا. بالليل سقط النور ضواع الدنيا. بالليل سقط النور ضواع الدنيا. أنا شاعر مسامح بالسبايا، يا عيني على الزواج، لكن بعد ما آخذ قراري بعري كل من غنى وزجل مثل ما الصقر بيعري الحبايب. الله الله. أنا شاعر مسامح بالتباين، لكن بعد ما آخذ قراري بعري كل من غنى وزجل مثل ما الصقر بيعري الحبايب. أنا موسى، أنا الاسم المفضل، أنا صياد والشعراء دواري، رح اكسح الجاهل والمغفل مثل ما بتكسح الريح الصواري. طيب طيب يا ابو ربيع. أوف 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 أوف. حتى المال يجري تتأمل العميد داولوا جارك وجاري مغطاه الذهب بيصير مهمل ورق مرفوض بالسوق التجاري. وإذا كشف الفقر، إذا كشف الورق بالفقر عجل، كشف لك بالبنوك حساب جاري، بدك تطلبوا تشحنوا تسألوا تتدين من الأعمى مصاري. أوف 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 أوف. ولك أنا الجمر المغطى بقلب من قلب، إذا كشفتني بتكويك ناري. أنا السيف سترني قلاب مقفل، إذا تفرعت ما بترحم شفاري. حلو. حتى المال يا جريس تأمل عم يتداولوا، جارك وجاري مغطاه الذهب بصير مهمل ورق مرفوض بالسوق التجاري. وإذا القلب الخفي معاه توصل على شريان راسك دم ساري، بدو عقلك صبح مخلخل وحكيك ضايع وفكرك عيالي. أوف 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 أوف. وبكرة رحلتك لما بتوصل على شوار زمان الانحداري، بدك بالكفن على القبر تنزل مغطى بالخشب مش بالجراري. أوف ولما رحلتك بكرة توصل على شوار الزمان انحداري، بدك بالكفن على القبر تنزل مغطى بالخشب مش بالجراري. وانا وياك بكرة بس نرحل، ومداري يخلص مدارك يخلص ويخلص مداري. برأيك مين رح بيكون أفضل إذا منفوت على محكمة الله؟ أنا لابس ثيابي والعالي. طيب طيب. أوف أوف أنا الجبر المغطى بقلب من قلب، إذا كشفتني بتكويت ناري. أنا السيف السترني قراب مقفل، إذا تعريت ما بترحم شفاري. حتى المال يا جريس تأمل لعني داري جارك جاري ما غطاه الذهب بيصير مهمل ورق مرفوض بالسوق التجاري. وبكرة رحلتك لما توصل على شوار الزمان الانحداري، بدك بالكفن على القبر تنزل مغطى بالخشب مش بالدراري. وانا وياك بكرة بس نرحل، ومدارك يخلص ويخلص مداري. برأيك مين رح بيكون أفضل إذا بتفوت على محكمة الله؟ أنا لابس ثيابي والعالي. موسى بعد ما طلبك كتابه، وبعد ما بالتناقض نقد صابه، الفضل للعري بين بالغنام من كل ذكرهم في جوابه. بحد السيف عامل مرسلاني، لكن ما عرف حضرة جنابه انه ما بيشرح طيلتاني الا بعد ما يشلح قرابه. وعلى الجمرة بمبخرة الأماني، وعلى الجمرة بمبخرة الديان، بال المؤمن تجد ركابه. ما بيفوح بسطور الأماني قبل ما يشلح حجابه. وشمس بكسو لون القرش لقرشواني، خيال البدر غطاها عبابه. دقايق 4 وعدة ثواني ما قدروا الناس غيبتها استيعابه. وبقربة كل أرضي وسندياني، وبقربة كل أرضي وسندياني، وشموخ بيفرض علينا نهابه. أنا الكعب. صاحب بيستاهل تغاني، ومن القشر الملطع عجنابه. أنا بغربة كل أرضي وسندياني، بشموخ بيفرض علينا نهابه. أنا صمودي بيستاهل تغاني، ومن القشر المرير عجنابه. أنا من كل أنا بالزنبقة والأقحواني، علي العطر المعبق فيه سحابه، وقلت تا يختبر غدر الخيال الصرف للدين تكشير دنياه. أنا عري الدمع، عري أنا العري الوفي من دمع خالي اللي خلى الأرض مخضرة أعشابه. ولبس شلال للقاضي وداني طلع عريان طاغي شرابه. طيب. أنا عري الدموع البدعياني اللي خلى المرج مخضرة أعشابه. أنا من خمرة أناني البلاني، على الخمرة اللي على طال طيب شرابه، وغطاك الخمر تبراغ أناني انتهى ومستوعب التلف التعابه. ويا موسى ما تفلسف معاني، إن سألت العقل بيقول لك صوابه. الستر مش رح يأمن لك ضماني، ونتيجة تكبر بخاطر أصحابه. صباغ الشيب لازم يصير حاني، تيخفي الخطيرات يعمل حسابه، بيرجع له مشيبه أشقراني، لكن كيف بيرجع شبابه؟ والإنسان لما يصير فاني روحه بتشلح جسمه عذابه. والإنسان لما يصير فاني روحه بتشلح جسمه عذابه، وبعد مجده وعزه الأولاني صراطه بالفلك يهري حسابه. وبكرة بين جاني وبين جاني عن اسم الرب يدعينا الرحاب. قدام الإله بكون تاني أنا بوقف عاري من الخطايا، وموسى من الخطا مثبت ثيابه.